يا الله، هاي شباب الحمر طايرة. ما جاي ننزل يوميا، كل يوم باليوم يوم جاي ننزل على مود التفاعل. التفاعل مو شيء. هاي كانت بالخانة والله، طيرة مفلشة صار لها شهر بالخانة مذبوبة. والله بس هذا ردت طلع منهن فرخات، بعد ذن الزوج لين ردناه ما بيضهن ما يصير. لا يا هي تاخرن بيضهن. ها البسود ما يمكن فاسد، البسود يوم ولا ما فرخ فاسد، لان تاخرن الاراف البسود على التفريخه تاخرن. بعدنا السنة جاي فرخ مو كل. بعد ليش بس دم طير؟ هاي جناحه خثران ايش بيه؟ اي ما اعرف، جناحه مو قانوني، ما ترف بيه حاله حال ثاني. شي اقوى وحده كانت بالطيور، اقوى وحده كانت بالطيور. غير تدمرت بهالسوالف الاشكال على المزاج. تاريخ الاقلق بعد فرع عليها. الاقلق وين؟ الاقلق ايش فيك؟ وينه؟ قبل على هذا الاقلق كله قطع. اي جزء من هاي الفضاضة والله مطيرة فضاضة. الشباب لا تقصرون بالدعم للقناة، like، اشتراك. جاي تباعون like ما تحطون، يقول بفلوس ال like. هسه انت جاي تفكني اللي غاد مكان الفك، ليش ما يرحنا عليه؟ كانت كلها تروح تركض ركض، كلها بدمك قليل قليل. لا بالعكس، بالقليل تفر احسن وتشرد اكثر. ما يظن انه هو غير ما تمشي. حقت القويات لما كلها تركض ركض. كان كلها ما وصلت ما منها، ما طاب بها شيء نص.